ظاهرة النصيحة الوهمية غادي تقدر تكون أول مرة كتسمع بها، ولكن راك بدون أدنى شك عشتيها مرات عديدة. كاين واحد النوع ديال الناس وتقدر تكون منهم كيعطي الرأي ديالو في كل شيء، سواء عارف ولا ما عارفش، فضول أو عياقة أو قاعدة مفلسة. المهم أي موضوع تطرح كيجاوب وكيناقش، والمشكل هو أن هذا التدخل ديالو بالنسبة للناس اللي ما عارفينش كيكون مثابة نصيحة كيعملوا بها، وكاين اللي كيبني بها قرارات على هضرة سواقية ما عندها حتى أساس. من أكثر المواضيع اللي كيوقعوا فيها التدخلات والغربة في أوروبا والزواج. كتلقى مثلا شخص عمره ما خرج من مدينته وكيفسر لواحد المزايا ديال العيشه في باريس ولا بروكسل ولا مدريد، كيشرح كيفاش ان الزيت عندهم رخيص وكيفاش يقدر يربح بزاف ديال الفلوس حيت صاحبو الزبير اللي طلع حارك كيعاود له هذا الشيء. ولا كتلقى شي وحده عمرها تزوجات وكتنصح الشابات بالشروط اللي خصهم يفرضوا على شريك الحياه وكيفاش يعيشوا حياه هنيئه. هضرتك راك غادي تحاسب عليه، ما عرفتيش شي حاجه ماشي عيب، حتى واحد ما عنده العلم الكامل بجميع المواضيع. ولكن باش تبقى تسطح في عباد الله بهضره سمعتيها نهار الحد في العشيه عند الكوافير، هادشي كيتسمى البساله وخصك تحيدو منك.